حلوة؟ سادة. تعال. سادة. اوعى ايدك دي عشان انا اقعد. آه. ايوه حاضر هي تحت. ده امل. تحفة. ايوه اجري يوح اجري اجري. يلا يا يحيى. يلا يوحى. محمود وبعدين ده راح تعالى تعالى يلا يلا. تعالى يوحى. بيقول لها عدي، بيقول للحمام عدي. يلا يا يحيى تعالى. تعال تعال تعال. يوحى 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 يوحى. ايوه
الله بيض الله بصوا الصورة حلوة قوي هنا. ولكنه كفيل بأن يذكر التاريخ بحكمه الذي ذهب مذهب الأساطير. ولقد ازداد رأسي على مدى 67 سنة بالتاج المزوج، تاج مصر العليا والسفلى، وكانت بين زوجاتي 3 حساوات من بنات الملوك. ثالثهن بنت ملك الحيثيين، ذلكم شاهدي على سعة ملكي. أما شاهدي على مدى ما عشت ومدى ما تزوجت فحسبي أن أقول إن عدد ما أنجبت قد بلغ 92 من البنين و106 من البنات. وأنا الفرعون الذي جاء في آخر أعقاب الأسر الحاكمة. أنا بطليموس إفرجيتستان، واسمي منقوش على الباب الفريد الذي جعلته مدخلا لبيت الإله. فلينفرج لكم هذا الباب الليلة لتنفذوا منه إلى تيه الكرنك بكل ما فيه من روعة وطيب. إلى المعنى الذي تتسلل إلينا من القدرة الحافلة بالأسماء والأفعال، ولنسمح في آفاق الخيال ونحن وسط هذه الغابة العامرة بالرموز. مستوحى من إبليل نهر البرميل، نبتة النيل الثانية التي منعت مصر زمانها وسجلت علومها في وقتها. بعض هذه الأعمال تعلوه أكاديم على هيئة الصقر المتبذر، والأخرى أكاديمها الضراعي المفهوم. هذا الفرق من إبداع الأسرة 19 أنجاه في الأول وجعل مكانه بين الصنعين الثاني والثالث، وهو الذي أعطى النقوش البارزة على كثير من جدرانه الأعمدة. ثم جاء الرسول الثاني فأنجز هذا العمل الحافل من النقوش البارزة والباطنة. هذا الباب والأعمدة كان مصدر الإلهام لبناء جميع المعابد ذات الصخور الثلاث.
A few hours later.